في كهرباء. تفضل. شو هاد؟ تبليغ. مطلوبين أنا وياك للتحقيق. شو السبب؟ شو بيعرفني أنا؟ ريما، ريما افتحي وحاجة ولدني، صاير مصيبة. ولك ريما! شو صاير؟ جاينا ورقة نحضر تحقيق أنا وياكي. تحقيق شو؟ شو بيعرفني؟ يمكن صاير شي موضوع كبير. أستاذ؟ من إمتى بتنادي لي أستاذ؟ ليكون مهند عمل لك مشكلة بعد الشيء اللي صار امبارح. أنت أدرى. الأهم في تبليغ إلي ولمهند ولازم نراجع الشرطة، فبعد إذنك بدي أطلع بكير. بعرف. أنا امبارح تعرضت لمحاولة قتل. كيف؟ نويت إني أطلع بعد الشيء اللي صار، اترك البيت وروح. وأنا طلعت في واحد قوص علي. يعني قصدك إحنا متهمين؟ لا تخافوا، إذا ما نكون عاملين شيء يعني ما راح تنضروا أكيد. تقدر تروحي بكير. شكرا أستاذ. سكري الباب. أنا ليش غبت على الشركة اليوم؟ غلط. هاي فرح، بين معك شي؟ شلون؟